لعبة المحيبس هنا راح يكونون فريقين. ركزوا وياي بهذا الموضوع، انه اي واحد بيكم ينزل يطلع المحبس يفوز وياي بجائزة، متفقين؟ منو بيكم راح ينزل يطلع المحبس؟ شو اسمك؟ رسول. رسول؟ تعال رسول. ايش تشتغل رسول؟ ايش تشتغل؟ تسوق ديكورات. هاك المايك. طلع المحبس، تعال يمي، تعال يمه، تعال. طلعوا لي المحبس. افرزهم؟ افرز. افرز. طق هاي. افرز. طق هاي. طق هاي منه. بات. ارجع الغالي بسرعة، بيت المحبس. من راح ينزل بكم هسه هنا؟ تعال يمي، شو اسمك؟ حيدر. حيدر، حيدر انت ايش تدرس؟ انا طالب مرحلة اولى كليه. يا كليه؟ كليه قانون. حلو. واشتغل بالصبغ والديكورات هم. هم صبغ وديكورات. ان شاء الله اي. شوف نظرك منتهي. حلو زين. حيدر قلت لي؟ حيدر نعم. حيدر؟ نعم تفضل. منو كان بيد المحبس قبل شوية؟ اقعد. يلا. افرزوا له. افرز له. هنا قاعد. okay okay افرز عينه. افرز. طق له. افرز له. راح يبدي الوقت يخلص. okay استاذ. طق له هاي. حلو. عندك عظمتين راح يبدي الوقت واحد. جيبه. ارجع. عربية. okay. حلو، بيت المحبس شباب. تعال يمي. ابو عيون الخضر اللي العين، ايش يقول لك ابو عيون الخضر يحسن؟ انت مع عيون الخضر. ها بس انت ما شاء الله. انت تزنن. هو يعني حظ عيون الخضر ضربوا لي السيارة. جاهز؟ ربي يعوضك. جاهز. علي. علي يلا. اللي كان بيده المحبس يقعد. افرز. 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 طق يمنى يسرى. يمنى يسرى. يمنى يسرى اثنيناتهم طقهم. منو مبيز بعد؟ بس اثنين؟ عظمتين. افرز. جيبي. عاشوا. هنا فزت وياي باول هديه، هي هديله هديله شنو؟ هديه. هديله يابا، هديه ارجيله ريتشمان المانية، تستاهل، مبروك عليك. اشكرك حبيبي. هاك المحبس هنا راح يبيت المحبس هنا، اي واحد بيكم ينزل يطلع المحبس يفوز وياه بجائزة، متفقين؟ منو بيكم راح ينزل يطلع المحبس؟ انا انزل. تنزل انت؟ تعال يمي. شو اسمك؟ علي. علي، ايش تشتغل علي؟ بشركه مال سبالت. شركة مال سبالت، سبالت شنو عطلتوها الان؟ لا بعدنا صيانة. صيانة. اي. حلو، راح تنزل وعندك وقت. okay. ماشي؟ يلا. افرز. بس. طق لي هاي. طق لي هاي. افرز. اقعد. نرجع. حرامات هي هاي. تعال يمي، تعال. شو اسمك؟ عبدو. ها؟ عبدو. عبدو، عبدو من وين؟ القاهرة. من القاهرة، وين من القاهرة؟ من رمسيس. من؟ من رمسيس. من رمسيس، زين. صار لك ايش قد بالعراق؟ 8 شهور. 8 شهور. إيه. زين، شنو شفته بالعراق؟ وشنو شفته بمصر بشهر رمضان؟ رمضان بصراحة بمصر أحلى لو بالعراق؟ بصراحة؟ بصراحة أنا برأيي مصر. بمصر. مصر. إيه. مو؟ إيه. أويلي هذاك هناك. إيه طبعا. صح لو لا عمي؟ غير رمضان هناك يخبل. رمضان تعال. تعال، اللي كان بيده باوع. انزل ويا اني. انزل. تقبلون؟ اقبل. تقبل انزل وياك؟ عادي؟ حاج هناك. صار انزل تقبلون شباب؟ زين، انا راح انزل هنا. افرز. يلا افرز. افرز. والله انت وجهك. رجع ايدك، رجع ايدك. تعبني. تعبك. هذا عوفه، هذا ما مرتاح، لا تعال هنا. والله. هو وجهه. لا لا عوفه عوفه، هذا عوفه، هذا عوفه بالاخير. هنا هنا هنا.